كاين ناس كي تشوف اب يفرح مع بنته ويديرلها مفاجأة تحسده، تحب غير تشوف الدموع والمشاكل او فيديوهات عراك. علاش كرهتونا في الفرحة يا جماعة؟ خليك معايا تشوف واش صرا في قضية اب يشري لبنته فيات 500 وفرحها وقلوب الناس كمشت. صلوا على حبيب محمد على افضل الصلاة والسلام، ومرحبا بكم في قناتكم، قناة تحكي الواقع بلا لف ولا دوران، تنتقد التفاهة وترد على كل حاجة تخلي قيمنا تموت. وهذا هو حسابي على انستغرام، اللي حاب يتواصل معايا ولا يختار عليا موضوع راني جاوبكم كامل في الخاص ان شاء الله. واشترك في القناة وبارطاجي فيديو مع الناس حاب تشوف الصح. هذا واحد سيارة برب فيات ان شاء الله بيضاء ولا خضراء، واحدة منهم بيضاء ولا خضراء، المهم فيات باذن الله بربي ان شاء الله. انا راح نشري لها ال PC هذاك الاخر اللي مش comment il s'appelle اسمه MacBook ولا ال portable الاخر تاع الايفون، c'est tout. هذا الاب يبيع في السوق اسبوعي وعنده عرق وتعب وشقاء في رجليه من سنين. شاف بنته نجحت وحاب يفرحها، ما سرق ما نهب ما ظلم، فرح بنته بسيارة بسيطة من نوع فيات 500. لكن وين راحوا الناس؟ واش قالوا؟ واش دخله يشري لها فيات 500 وهو يبيع في السوق؟ كي تشري له دار ما تستاهلش. وصل حد انه بعضهم قال ربي ما يعاونش وسبوه في التعليقات مباشرة. ولا فيات 500، هذاك اللي قال لكم عندي فيات 500 يجي البنت فيات 500. وهنا نقف شوية. قال الله تعالى: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. واش ولات عندنا قلوب؟ وين راه الدين؟ وين راه الحياة؟ كاين اب يشري سيارة، وكاين اب يكسر طموحات بنته كل يوم، وكاين اب يدير مستحيل باش يحبطها ويسبها ويهينها قدام صحابتها او قدام العائلة ويقولها راكي ما تسواش. في كل مرة تشوف فيديو كيما هكا اسكت، ما تعرفش قصة كاملة. يمكن الاب ضحى بعلاج تاعه ولا بتقاعد تاعه، يمكن شاف بنته كمشروع عمره كامل وحب يفرحها. مشكلتنا ماشي في السيارة، مشكلتنا في القلوب تعبانة وتشوف الخير وتحزن وتشوف السعادة وتغار. اقسم بالله ماشي كل اب يقدر، وماشي كل بنت تطلب، وماشي كل واحد يفرح كما يفرحوا هما. اكبر هدية هي الدعاء، اكبر نعمة انك تشوف غيرك فرحان وتقول ربي يبارك ويزيده ويرزقني كما رزقه. ما تحكمش على الناس بفيديو او صورة، ما تبينش موقفك على عنوان، وما تخليش غيرها تعميك على الحقيقة. راك تشوف صورة لكن ما تعرفش العذاب اللي وراها. إذا وصلت لهنا ولا وصلتي لهنا فأنت إنسان فعلا يحب الخير. حاب نقول لك شارك الفيديو مع صاحبك، مع أختك، أو مع أصدقاء تاعك، مع أي واحد يقارن دايما. خلينا نبدلوا العقلية الحسد إلى عقلية البركة، وعقلية السب لعقلية الدعاء. وصلوا على حبيب محمد على أفضل الصلاة والسلام، واشتركوا في القناة، وما تنساوش الفرحة نعمة ماشي جريمة. سلام.